نبداو دابا في لا بارتي ADC اللي هي ليتود énergétique. نقراو السيستم هو الاول. L'alimentation de la maquette est assurée par une batterie tension 24 volts. يعني عندي une batterie اللي غتعطيني une tension de 24 volts continue ماشي tension alternative continue. Le moteur asynchrone est alimenté par un variateur de vitesse triphasé اللي كاين في la figure 5. Donc هي هذه اللي كتشرح لنا في la figure 5. عندنا le variateur de vitesse. Alimenter le variateur de vitesse غادي يكون alimenté par une batterie. Le variateur de vitesse هو اللي غادي varie la vitesse ديال الموتور asynchrone. وهنايا عندنا جوج ديال les entrées pédale d'accélération ou levier marche avant et arrière. هنايا من بعد عندنا la tension nominale entre phase. ولكن تابعوا هنايا مزيان شنو نكتبوا. Tension nominale entre phase est égale à 15 volts. C'est une tension entre phase. ماشي entre phase et neutre. Donc la tension ديال 15 volts ماشي tension entre phase et neutre. يعني ماشي tension simple. C'est une tension composée. علاش باش عرفنا حنا composée حيت la tension entre deux phases, entre phases. من بعد le courant maximal fourni par la batterie Imax est égal à 200 ampères. La fréquence nominale est égale à 123 Hz. وهاد المعلومات هادو مهمين بزاف. دونك هنايا عندنا لا طونسيون اونتر فاز هي 15 فولت ولا فريكونس نومينال اللي خدامين بها هي 123 هرتز ماشي 50 هرتز. دونك هاد لي دوني هادو مهمين بزاف. دونك هنا كتبوا لينا شاك فاز اي كوموندي بار 4 انتربتور الكترونيك. كل فاز من الموتور اسynchron اي كوموندي بار 4 انتربتور. الشيما ديال هاد لو سيستيم راه معروفه هي الشيما ديال لوندولور. باش عرفنا حنا لوندولور حيت لوندولور هو اللي كتكون عنده في لاطونس كيكون عنده فيه 4 ديال لي زانتربتور الكترونيك وكتكون في لونطري اون طونسيون كونتيني حيت لوندولور سي ان كونفرتيسور كونتيني التيرناتيف. نكملوا المعطيات. لو طابلو سي دوسو انديك لي زيتا دو كوندكسيون دي زانتربتور. يعني هنايا غادي يعطينا لي زيتا دو كوندكسيون امتى غادي يكونوا لي زانتربتور مفتوحين وامتى غادي يكونوا مسدودين. Donc on a écrit entre 0 et la CT entre 0 et alpha T. On a كيهمني بزاف كيهموني les interrupteurs اللي غيكونوا مسدودين. K1 et K3 sont fermés. يعني في هاد لا بيريود K1 et K3 sont fermés. إلا كانوا هادو بجوج مسدودين إلا كانوا هاد les interrupteurs fermés. Il y a quand les deux interrupteurs à deux fermés. Donc la tension est égale à 0. علاش la tension est égale à 0 حيت إلا رسمنا un courant. Donc هذه هي l'entrée ديالنا. إلا رسمنا un courant اللي غادي يمشي من البلوس ها هو لو كورون غادي يمشي هنايا. غادي يمشي مع هاد الانتريبتور K3 يعني غادي يبقى غير هنايا. يعني أن الكورون خرج من البلوس ديال لا باتري ولكن ما رجعش للموان بويسك لو كورون الى الكورون يكوبي الكورون هنايا مقطوع ما يقدرش يرجع للموان. دونك ما يمكنش نقولوا بلي عندنا اون طونسيون. هذه حاجه. سينو بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو يطبقوا لا لوا دي ماي هادو دي زانتريبتور الكترونيك يعني لا طونسيون غتكون عندنا اون طونسيون نسميها U1 وهنا اون اوتر طونسيون نسميها U3. هاد لا طونسيون U1 et U3 كيساوي صفر. علاش حيت لي زانتربتور بارفي والانتربتور مسدود الانتربتور فيرمي. دونك لا طونسيون ديالو غتكون صفر. U1 égale U3 égale à 0. دونك الا بغينا نطبقوا لا لوا دي ماي U1 moins U3 plus U كتساوي صفر. دونك غادي تولي عندنا U de T كتساوي U1 moins U3 دونك كتساوي صفر tout simplement. وهنايا اصلا باينه دابا نطبقوا لا لوا دي ماي بويسك لو كورون كما قلت لكم لو كورون كيخرج من البلوس وما رجعش مع الموان دونك ما كايناش عندي اون طونسيون. دونك غادي نشوف هنايا عندي في المره الاولى K1 و K3 فيرمي. من بعد اونتر الفا تي اي تي سور 2 هاد المره عندي K1 اي 4 سون فيرمي. يعني في هاد المره هادي عندي لانتربتور K1 مسدود et l'interrupteur
K4. دونك الا رسمت هاد لو كورون ولا تبعت هاد لو كورون بلس هذا غادي يكون مفتوح، يعني هاد الانتريبتور هذا غادي يرجع يتفتح. هو K3 و K2 sont ouverts، هادو بجوج اوفير وهادو جوج فيرمي. يعني الانتريبتور غادي، يعني الكورون غادي يمشي من البلس، غادي يمشي مع الانتريبتور، غادي يمشي مع لا شارج، غادي يدوز مع 4. يعني ان الكورون هنايا مشى من البلس ورجع مع الموان. دونك عندي هنا اون طونسيون. الا بغينا نعرفوا هاد لا طونسيون شحال كتساوي نطبقوا جوست لا لوا دي ماي. عندي هنايا لا طونسيون او هي هادي. دونك الا تبعنا لا ماي ديالنا او ناقص او دو تي. علاش؟ حيت هنايا الا بندير لا لوا دي ماي غادي نتبع هذا هو لو سونس بوزيتيف ديالي، هذا هو لو سونس بوزيتيف. دونك او كاينه مع لو سونس بوزيتيف، دونك حتى هي غتكون بوزيتيف. او الا مشينا غادي نلقاو السهم ديالنا غادي في عكس الاتجاه اللي مشينا فيه. دونك او ناقص او دو تي est égal à 0، معناتها ان او دو تي égal à او. يعني في هذه الحاله غادي نكتبها هنايا عندي او دو تي égal او، وهنايا او دو تي égal 0. دونك انا كنحاول عاد كنقرا وكناناليزي هاد لي دوني اللي عطاوني. من بعد عندنا هنايا K2 et K4 fermé، يعني هاد المره عندي K2 K4 fermé. دونك هي نفس الحاله اللي هضرنا عليها في الاول، يعني او دو تي égal 0. وفي الحاله اخر حاله عندي K2 et K3 fermé، يعني في هاد اخر وحده عندي K2 et K3 fermé. نفس الحاله اللي شرحناها، غير هنا غادي يكون عندنا واحد الاختلاف، هو اننا الا طبقنا لا لوا دي ماي غادي نقول او حيت كاينه في لو سونس بوزيتيف او. هنايا الكورون ما غاديش يدوز مع هاد الانتريبتور حيت مفتوح، هاد الجوج هما اللي مسدودين، يعني او زائد او دو تي ايكال 0، معناتها ان او دو تي ايكال موان او. تري بيان. دونك عاد غادي نمشيو للاسئله. يعني تنعرف كنحاول نشرح شويه لوندولور باش الدراري اللي ما فهموش يحاولوا يضبطوه. هنا في لاطاش 1 étude du variateur de vitesse. دونك نكتبوا لنا pour alpha égale 1 sur 10 et f est égal 123 Hz. ديجا عطاونا هاد المعطيات هادو، عطاونا لا فريكونس. Question 18. Représenter en fonction du temps pour une période t la tension U de t au bord de la charge et la tension U3 au bord de l'interrupteur K3. يعني هاد جوج ديال لي طونسيون اللي بغاونا نمثلوهم. غادي نمشيو للدوكيمون ريبونس. نبداو بلا بروميير في كيسيون 18 بلا طونسيون U de t. كما قلنا هنايا اونتر 0 و الفا تي، يعني في هذه الحاله الاولى حنا لقينا بلي يو دو تي كتساوي صفر. دونك غادي يكون عندنا بحال هكا اونتر الفا تي اي تي سور 2، يعني هنايا لقينا بلي يو دو تي كتساوي او. دونك غيكون عندنا تقريبا بحال هكا. يعني حاولوا نتوما نهار الامتحان يكون عندكم جميع الادوات ديالكم، باش تحاولوا ترسموا لي كور وترسموهم مزيان. entre alpha t entre t sur 2 et t sur 2 plus alpha t لقينا بلي u de t كتساوي صفر. وفي اخر وحده لقينا بلي u de t كتساوي ناقص او، وغادي تعاود. دونك هذا هو سينيال سورتي او بورن دو لا شارج، يعني سينيال u de t. نمشيو دابا لا طونسيون U3. هنا بالنسبه لا طونسيون U3 هذه سهله بزاف. الا كان لانتريبتور مسدود، اون فوا لانتريبتور مسدود يعني كيتعتبر بحال ان فيل. الا كان عندي ان انتريبتور مسدود دونك لا طونسيون او بورن ديالو كتعتبر كوم ان فيل، يعني تقريبا كتساوي صفر. U3 ايكال 0. الا كان لانتريبتور مفتوح دونك لا طونسيون اللي غادي تكون او بورن ديالو هي لا طونسيون U de t، يعني entre 0 et alpha t.
entre 0 et alpha t عندنا 4 fermé مسدود يعني la tension au bord ديالو غتكون كتساوي 0. Entre alpha t et t sur 2 l'interrupteur 4 est ouvert مفتوح يعني la tension au bord ديالو غتكون كتساوي E. إلا مشينا عاوتاني من t sur 2 حتى t sur 2 plus alpha t l'interrupteur مفتوح يعني حتى هنايا غتكون عندي هنايا اون طونسيون. سمحوا لي هادي انا غلطت فيها علاش حيت ما قريتش لا دوزيام بارتي. عندي اونتر 0 et alpha t 4 fermé يعني لا طونسيون غتكون كتساوي صفر. اونتر alpha t et t sur 2 4 ouvert دونك كاينه عندي اون طونسيون. اونتر t sur 2 يعني هنايا et t sur 2 plus alpha t 4 ouvert يعني غادي يبقى تا هو مسدود. وعاد عندي اخر وحده الانتربتور فيرمي دونك كتساوي صفر. دونك هادي سمحوا لي هادي ما كايناش مزيان. باش نحاول نشرح بالنسبه للناس اللي ما فهموش علاش اي 3 كتساوي صفر. الا خدينا بار اكزومبل ان انتربتور نعتبرو هذا هو الانتربتور 4. هاد الانتربتور 4 عنده جوج ديال لي بورن ا و بي. هذا هو الكورون اللي دايز في الانتربتور ولا طونسيون كيما معروف كتكون العكس ديال الكورون. اي 3 الا بغينا نطبقوا القاعده اي 3 كتساوي في ا موان في بي. هذه هي القاعده. الا كان الانتربتور بارفي معناتها ان في ا ايكال في بي حيت عندهم نفس البوتونسيال. الا كان بارفي معناتها ان البوتونسيال اللي كاين في ا هو لو ميم بوتونسيال اللي كاين في بي يعني الطونسيون اللي كاينه في هذا البوين هي نفس الطونسيون اللي كاينه في هذا البوين. باش عرفناها حيت كنعتبروا ان الانتربتور كنعتبروه بحال ان فيل الكتريك بحال واحد الخيط. الا كان عندنا واحد الخيط لا ريزيستانس ديالو كتكون تقريبا منعدمه ولا كتكون صغيره بزاف يعني ما غاديش تكون عندنا اون شوت دو طونسيون. الطونسيون اللي كاينه في هذا البوين هي لا ميم طونسيون اللي كاينه في هذا البوين بويسك راه كيتساوى اوتوماتيكمون يو 3 ايكال 0 فولت. دونك هادي منين جبناها. ولكن الا كان الانتربتور اوفر هنا هاد القاعده ما خداماش. اي 3 ما كتساويش صفر. اي 3 هنايا كتخالف صفر. علاش؟ حيت ما يمكنش نقولوا بلي عندنا هنا ميم بوتونسيال حيت الانتربتور مفتوح. دونك هذا هو الجواب على السؤال 18. غادي نكملوا مع الاسئله. Question 19. Calculer la valeur de la période t exprimée en millisecondes. دونك هذا السؤال هذا سهل بزاف. حنا عارفين بلي لا فريكونس égale 1 sur t. دونك t غتكون هي 1 sur f. عاد غادي نرجعوا للوحدات اللي عندنا هنايا. لا فريكونس عندي بالهرتز. الا كانت لا فريكونس en hertz c'est-à-dire que le temps غادي يكون en secondes. ولكن هما هنا بغاو t en millisecondes ما بغاوش en secondes. دونك هنا غادي نديرو غير لا كونفيرسيون من السكوند للميليسكوند. نمشيو للكيسيون 20. Exprimer la valeur efficace U de la tension U de T en fonction de E et alpha. بالنسبة لا tension efficace de U la tension de sortie هاد l'onduleur معروف كيتسمى onduleur à commande décalée و la tension efficace ديالو راه معروفة ديجا غتكونوا قريتوها. لا tension efficace كنقولوا حنايا U au carré est égal à 2 fois U sur T fois A. اشنا هي هاد A هادي؟ A هي المساحة ديال السينيال ديالنا من صفر حتى T sur 2. A هي لا سيرفاس أو لير سيرفاس ديال السينيال U de T من 0
تل تي سير دو، يعني من هنايا من صفر تل تي سير دو. إلا بغينا نحسبو المساحة ديال هاد السينيال من زيرو حتى الألفا تي السينيال عندنا كيساوي صفر، دونك ما نحسبوش. يعني اش غتساوي؟ هي المساحة هي الطول في العرض، دونك هي تي سير دو موان ألفا تي مضروبة في طول في العرض ديالو اللي هو دونك او كاري غتساوي 2 فوا او كاري، غادي نعملو هنايا بالتي مضروبة في تي ديال 1 سير 2 موان ألفا مقسومة على تي. غنختزلو هنايا بالتي، وعندي هنايا جوج، غادي نضرب جوج في واحد على جوج كتساوي واحد، و جوج في ناقص ألفا هي 2 موان ألفا، يعني او كاري كتساوي 2 او كاري 1 موان 2 ألفا. هنايا عندي او كاري، حنا بغينا لا فالور افيكاس ديال او، دونك غادي ندير لو راسين كاري اللي هو او راسين ديال 1 موان 2 ألفا، وهادي معروفة ديال لا طونسيون. سينو راه ممكن تكتبوا ليكواسيون ديريكتومون الا ما طلبوش منكم لا جيستيفيكاسيون. الا ما طلبوش لا جيستيفيكاسيون ممكن تكتبوا العلاقة ديالي. نمشيو لا كيسيون 21. Déterminer à partir du tableau de spécification اللي كاين في الدوكيمون ريسورس 2 la référence du variateur de vitesse. نمشيو دابا للدوكيمون ريسورس 2. دونك في هاد الدوكيمون ريسورس عطاونا دي ريفيرونس ديال الفارياتور دو فيتيس. في هاد الطابلو عطاونا لا طونسيون دونطري نومينال كتساوي 24 فولت، لا فريكونس اي 2 ملي، لا فريكونس ماكسيمال دو سورتي هي 300 هرتز، وعطاونا هنايا كاع لي ريفيرونس ديال لي فارياتور دو فيتيس. دونك اللي طالبين منا حنايا في الدوكيمون في لا كيستيون ديتيرميني ا بارتير دو تابلو دو سبيسيفيكاسيون لا ريفيرونس دو فارياتور دو فيتيس. يعني اشنا هو الفارياتور دو فيتيس اللي غادي نخدمو به، اللي غنخدمو به هنايا. باش نختار الفارياتور دو فيتيس غادي نختارو على حساب هاد الطابلو اللي فيه طونسيون نومينال دو لا باتري، طونسيون نومينال ديال الباتري، و لو كورون ليميت اون امبير. حنا عارفين هنايا بلي لا طونسيون ديال لا باتري ديالنا هي 24 فولت 24. دونك الا بغينا نعزلو لا ريفيرونس غادي نشوف يا اما هاد الفارياتور دو فيتيس يا اما هاد الفارياتور، حيت هاد لي دو فارياتور هما اللي فيهم 24 فولت. دونك غادي نشوف في لا طونسيون ليميت. هما ديجا عطاونا هنايا في لي دوني لو كورون ماكسيمال فورني بار لا باتري سي 200 امبير. دونك غادي نشوف هنايا، دونك هو هادي هي لا ريفيرونس ديال الفارياتور دو فيتيس، هو اللي كاين في الكيسيون 21. دونك غادي نمشي للدوكيمون ديالي كيسيون 21 وغادي نشوف لا ريفيرونس. لا ريفيرونس هي 1234 227 اكس. دونك هادي هي لا ريفيرونس ديال الفارياتور دو فيتيس. نمشيو لكيسيون 22. هنا كتبوا لينا le schéma structurel du variateur de vitesse est donné ci-dessous. Question 22. Mettre une croix dans la case qui correspond au convertisseur entouré en trait interrompu sur le schéma structurel ci-dessous. Donc عطاونا le schéma structurel du variateur de vitesse، يعني هذه هي الشيما ديال الفارياتور de vitesse، وبغاونا نديرو une croix sur هاد الكونفرتيسور. هاد الكونفرتيسور فيه 6 ديال لي زانتيريبتور الكترونيك، ها مكتوبه انتريبتور الكترونيك. اشنا هو الانتريبتور الكترونيك؟ يقدر يكون ترانزستور، تيريستور اولا ان ديود. هاد الشيما ديال الكونفرتيسور كتشبه لينا يا اما الرودريسور تريفازي
او لا اندولور. باش غادي نعرفوا حنايا واش اندولور او لا redresseur انطلاقا من لا tension d'entrée. Redresseur هو c'est un convertisseur alternatif continu و l'onduleur c'est un convertisseur continu alternatif. دونك غادي نشوفوا التونسيون دونطري. عندنا التونسيون دونطري هانتوما كتشوفوا هو السامبول ديال الباتري سي اون تونسيون كونتيني، وفي لا سورتي عندنا ان موتور التيرناتيف، يعني هذا لو كونفرتيسور كيحول التونسيون كونتيني لان تونسيون التيرناتيف، دونك اوتوماتيكمون غادي يكون ان اندولور. دونك الا مشينا للكيسيون عطاونا لي 4 كونفرتيسور، دونك اندولور.